يا الدراري مرحبا بكم. فمن بعد ما درنا سي بي سي بدا غادي نديرو لي زيكسيرسيس ديالو باش نفهمو بصح. فحنا قبل ما نبداو ليكسيرسيس نخرجوه قالك بريزونتي لو سي بي سي ابارتيغ دو لي دوني سويف. عطاونا برودوي فهمتي، ما عطاوناش لي زوبيراسيون اللي دارو، جاو ديريكت عطانا برودوي ديكسبلواتاسيون، شارج ديكسبلواتاسيون، برودوي فينونسيير، شارج فينونسيير، برودوي نو كورون، شارج نو كورون. حنا ديجا عارفين اش البرودوي ياك موان لي شارج باش كيعطيونا واحد الريزلطة ياك، وعارفين اوتسيان عندنا لي شارج ديال ليكسبلواتاسيون ريزلطة ديكسبلواتاسيون بليس ريزلطة فينونسيير كتعطينا شارج كورون ياك، اللي كنجمعوها مع الشارج نو كورون باش تعطينا واحد ريزلطة افول لامبو، وكنخلصو ديك الساعة لامبو اللي هو 30%. هذا باش كناخدو ريزلطة نيت. فنبداو على بركة الله. برودوي ديكسبلواتاسيون هنا شحال؟ هو مكتوب لينا 20,000 درهم، غنجيو نكتبو 20,000 درهم ياك. شارج ديكسبلواتاسيون شحال؟ 30,000 درهم، غنكتبو 30,000 درهم. 20,000 درهم ناقص 30,000 درهم هي هنا ناقص 10، ناقص 10,000 درهم. عاوتاني برودوي فينونسيير هنا 5,000 وهنا 2000. 5,000 ناقص 2000 كتعطينا 3,000 ياك. قلنا ريزلطة كورون هي ريزلطة ديكسبلواتاسيون بليس ريزلطة فينونسيير، يعني موان 10,000 زائد 3,000 يعني تعطينا ناقص 7,000، ناقص 7,000 ياك. هنا البرودوي نو كورون هما 4,100. هنا برودوي 4,000 وهنا 1000. 4,000 ناقص 1000 كتعطينا 3,000. عندما ريزلطة افو لامبو هي ناقص 4,000 في الحالة. فمن بعد حنا قلنا واحد المعلومة في الحصة اللي فاتت، اننا فاش كنلقاو واحد الريزلطة افو لامبو سالبة او باحرى اصغر من الزيرو، فاش كاين اش كاين هادشي؟ كاين ان ليطا كتعفينا من الضريبة، هنا غيكون زيرو. اذا هنا ناقص 4,000 ناقص زيرو هي غتبقى ناقص 4,000. هاد التعويض ساهل، بغيت نوريكم غير البرانسيپ ديال انكم كيفاش كتجمع داكشي فهمتي، باش تبقى في عقلكم ديك اللعيبه ديال صافي. انا ملي كنخرج برودوي ديكسبلواتاسيون وشارج ديكسبلواتاسيون كنجمعهم كيعطيوني ريزلطة ديكسبلواتاسيون. ملي كنجمع ريزلطة ديكسبلواتاسيون مع ريزلطة فينونسيير كتعطيني الكورون، كورون مع الكورون كتعطيني افون لامبو، كنقص من لامبو كتعطيني ريزلطة نيت. هادي باش خطاطا تبقى لك في راسك ما تحتاجش تحفظها. فندوزو على باكشي التمرين الثاني اللي فيه لي زوبيراسيون. هادي ابليكاسيون نيميرو 2 قالك بريزونتي لو سي بي سي pour les données SWIFT. Achat de marchandises, achat de matières premières, vente de produits finis, achat d'emballage, frais de téléphone. هادشي كامل خاصنا حنا ندخلوه، خاصنا نعرفو فين هما لي برودوي ديكسبلواتاسيون، لي شارج ديكسبلواتاسيون، لي برودوي فينونسيير، لي شارج فينونسيير، لي برودوي نو كورون و لي شارج نو كورون. فانا غنبداو حنا اوبيراسيون قبل ما ندوزو سي بي سي نصاوبوه. حنا غندوزو لهاد الاوبيراسيون. اول وحده achat de marchandises. حنا اش قلنا بعدا نشرحو اش قلنا شحال الحصه اللي فاتت؟ قلنا ان ثلاثه الانواع هين اللي كاينين ديال لي زوبيراسيون. كاين لي زوبيراسيون ديال ليكسبلواتاسيون، لي زوبيراسيون فينونسيير و لي زوبيراسيون نو كورون. فكما شرحنا لي زوبيراسيون فينونسيير كيكون عندهم علاقه بالاكتيفيتي برينسيبال اللي كديرها الشركه ياك، يعني تكون فيها العشاء، تكون فيها لا فونت، تكون فيها فري ديليكتريسيتي، لي فري اللي كنخصمو باش وسط الشركه باش كيتصاوب داك البرودوي ولا اجا فوند ولا ياك، تيكون فيها واحد الفارياسيون دو ستوك. الله اش كيكون فيها. دزنا لي زوبيراسيون فينونسيير، قلنا هذوك هما اللي عندهم علاقه مع البنك او انهم شي حاجه ماليه محضه، يعني شي حاجه كدوي على الفلوس ياك، حتى هي عرفناها. دزنا من بعد لي زوبيراسيون نو كورون، قلنا هما واحد لي زوبيراسيون اكسيبسيونيل، يعني ما كيكونوش ديما، كيكونوا غير مرة الا دارت الشركه شي حاجه بحال مثلا لي زامون، بحال العقوبات بيناليتي وكذا وكذا. فنبداو في اشاج مارشونديز. انت ملي كتفكر في اشاج مارشونديز كتقول ان الشركه
شبات شي حاجه، يعني فين كتمشي اشا د مارشونديز، يعني غنمشيو لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون. فانت بالنسبه للشركه خصها فلوس، يعني راه شارج تكاليف ياك. اذا اشا د مارشونديز اش كنحسبوها شارج ديكسبلواتاسيون ياك. هنا اشا د ماتيغ بروميير، فهنا الا قلنا اشا د مارشونديز كتدخل في 6111 ياك 6111 اللي هي اشا د مارشونديز. الا مشيتي تقلب لي زاج عاوتاني ما تلقاش اشا د ماتيغ بروميير بوحدها، غتلقى اشا دو ماتيغ كونسومي. كيفاش؟ فاشا دو ماتيغ كونسومي كيقول لك مثلا انت واحد الشركه كدير البرودكسيون ياك، فتبدا ما تبقاش تقول لي انا كتشري هاد الماتيغ برومي كذا وكتشري لي زومبالاج باش تكمل وكذا. فانا كنعرفك انك داك البرودوي باغي كتشري لي زومبالاج، كتشري لي ماتيغ بروميير، كتخسر عليه مثلا الضو ياك. فانا اش كنقول لك هادوك كاملين غتجمعهم ليا في شارج وحده كتسميها اشا دو ماتيغ كونسومي، يعني دوك الماتيغ اللي كتكونسوما باش تصاوب لنا بها واحد البرودوي. يعني هذه هي شارج ديكسبلواتاسيون. زدنا دققنا غتحسب لينا اشا دو ماتيغ كونسومي شارج ديكسبلواتاسيون. فون دو برودوي، فالفون عكس لاشا. اذا الا كانوا هادو لي شارج فهذا غيكون برودوي، علاش؟ حيت كنرجع ارباح. فانا ملي كنبيع واحد لي برودوي كنربح واحد الفلوس، يعني واحد المداخيل، يعني واحد لونطري دارجون. يعني هنا غتكون برودوي ديكسبلواتاسيون. فاشا دومبالاج واش واحد قبيله فاش كنت كنقول اشا دو ماتيغ بروميير اشا دو ماتيغ كونسومي، فتا هي مثلا ملي كتصاوب نتا برودوي او كتبغي دير لي زومبالاج ديالو ياك، يعني هذيك هي داخله في اشا دو ماتيغ كونسومي وغندخلوها في شارج ديكسبلواتاسيون. فري دو تيليفون، فهنا الفري دو تيليفون و بريم داسيرونس ما عندهمش واحد الكونط اكزاكت في لي شارج. ف انا اين شارج غندخلهم؟ شارج ديكسبلواتاسيون، شارج فينونسيير ولا شارج نو كورون؟ اول حاجه غنستبعد لي نو كورون حيت فري دو تيليفون و داسيرونس تيكونوا ديما، فانت دابا كل عام كتخلص لا سيونس، دابا كل شهر تخلص لينا التليفون باش تعيط كذا ياك. اذا نحيدو نو كورون. حنا قلنا فينونسيير متعلقه بلا بنك وبالمال ياك. فهنا الا جيتي تشوف فري دو تيليفون و بريم داسيرونس ما متعلقه لا بهادي لا بهادي، مع اسيرونس ديالاش ماشي ديال البنك، ماشي شي حاجه ماليه. اسيرونس على مثلا على شي ماشين، اسيرونس على لي زوفري، اسيرونس على شي حاجه. فهاديك الاسيرونس ميمكنش انني نقول انها فينونسيير، يعني كيبقاو ليا غير ليكسبلواتاسيون. وقلنا حنا مكاينش كونط ديالها، فكيتحسبوا اوتر شارج ملي ما كنلقاوش شي حاجه في ليكسبلواتاسيون ولا فينونسيير ولا في دوكو كنحسبهم اوتر شارج ولا اوتر برودوي، اوتر شارج ديكسبلواتاسيون، اوتر شارج فينونسيير، اوتر شارج نو كورون. فهمتي؟ هما غير لي شارج ياك ديكسبلواتاسيون، ولكن ما عندهمش كونط في البلان كونطال. فهمتي؟ كنكتفيو ان نكتبو لهم اوتر شارج ديكسبلواتاسيون. فهادي فري دو تيليفون شارج ديكسبلواتاسيون. ندوزو للفري ديال الالكتريسيتي. كيكون فري ديال الالكتريسيتي ما كتحسبش لي اوتر شارج اكسترن. هاديك الالكتريسيتي تقدر تكون مثلا انت كتخدم بالي ماشين باش تصوب داك البرودوي، داكشي علاش قالت لك الكود جينيرال دو لا نورماليزاسيون ماروكين او دو لا نورماليزاسيون كونطابل، او حتى البلان كونطابل قال لك لي فري ديال الالكتريسيتي ديما تحسبهم لنا في اشا دو ماتيغ كونسومي، سوا خا تكون انت كتخلص غير على البيبو ماشي السوق، نحسبهم لنا في اشا دو ماتيغ كونسومي. فتا هما كيتحسبوا شارج ديكسبلواتاسيون داخلين في شارج في اشا دو ماتيغ كونسومي. وهنا قلنا بريم داسيرونس تاو كيتحسب في اوتر شارج ديكسترن. صافي هنا بحال فغندوزو لغيمينيراسيون بيرسونيل. لا ريمينيراسيون بيرسونيل هو انك تخلص لي سالاري اش كيديروا تيخدموا بديك الخدمه. مثلا الا كانت انت كتبيع وكتشري فهما غيكونوا هما لي كوميرسيون، كتدير لا برودكسيون هما غيكونوا لي زوفري اللي كيتحكموا في لي ماشين اللي كيديروا لهم بالاج كذا وكذا. يعني عندهم علاقه ديريكت مع لاكتيفيتي برينسيبال ديال الشركه. فهنا تنحسبوهم حنا شارج ديكسبلواتاسيون والكونط ديالها كيكون هو شارج بيرسونيل. فهادي هي شارج ديكسبلواتاسيون ياك. ليسكونت اوبسيوني، فانا بغيت نسول عليكم شنو هو ليسكونت قبل ما نقولوا شنو اسكونت اوبسيوني الى شارج برودوي. شنو هو اسكونت؟
اسكونت هو واحد الخصم. انت مثلا عند كليون ديال شي واحد كتمشي كتاخد من عنده السلعه، كيقول لك واش غندير معاك واحد الخصم ديال 6% الا خديتي 100 حاجه من هنا. فانا قال لك اسكونت اوبتوني، يعني عطاوني واحد الاسكونت ديالاش وفر لي 6000 درهم، يعني داك فين غيتزاد في البرودوي. ولكن اين برودوي هنا قلنا خصم، يعني شي حاجه ماليه ياك كتحسب برودوي فينونسيير. وقلنا حنا ما غتلقاش بلان كونطابل، غتحسبو اوتر شارج فينونسيير. برودوي اش برودوي فينونسيير. اسكونت غوسي غتمشي للشارج فينونسيير، حيت حنا اللي عطينا الخصم ديال 300 درهم شارج فينونسيير، و الا بغيتي الكونت ديالها غتلقى اوتر شارج فينونسيير. شنو هما لي زاموند؟ لي زاموند فيسكال هما واحد الضريبه انك درتي شي حاجه خاص تخلص عليها واحد الضريبه. شريتي طوموبيل الشركه ما كتشريش حتى طوموبيل كل مره، ما كتشريش هذيك الحاجه اللي كتساوي كل مره، ما كتشريها مره بشحال غير ديك الامون فيسكال اللي غتخلص على ديك الطوموبيل او ديك العيبه كنحسبوها حنا شارج نكو، نكتبوها شارج نكو، وبالضبط غتكون في اوتر شارج نكو. لي دون هو واحد الهبه او بالعاميه ديالنا صدقه، فانت قال لك صدقوه لك او جاتك واحد الهبه ديال 7000 درهم، يعني انت استفدتي منها، يعني كتحسب برودوي، يعني دخلتي لونطري دارجون. هنا حنا ملي سالينا دابا برودوي نوكو صافي، حنا سالينا دابا كيبان لك البروغراماسيون اللي كنديرو. فاول حاجه كندخلو لي برودوي. فهنا اش كيكون ملي غتمشي للبرودوي ديكسبلوطاسيون، هاي فونت برودوي فيني، غنجيو هنا غنمشيو بلون كونطابل نفتحوه، غتلقى لي كونط فونت مارشانديز فوتر برودوي فوتر فونت برودوي فيني، غنجيو نكتب فونت برودوي فيني وتكتب هنا المونطون ديالها. المونطون ديالها هو 50000 درهم. فانا بغيت نشرح لكم واحد اللعيبه، الا كان الفارياسيون دو ستوك دو برودوي فيني حتى هو كيتحسب برودوي ديكسبلوطاسيون. في الفارياسيون ديال برودوي فيني بغا كيعطيك مثلا واحد ستوك انيسيال وواحد ستوك فينال. داك ستوك انيسيال مثلا كيساوي 3000 درهم، والستوك فينال كيساوي 2000 درهم، ياك يعني واحد 1000 درهم ما مشات. هذيك 1000 درهم انا ميمكنش انها نقولها مشات، يعني او شبحتها ولا خسرتها. فانا برودوي فيني امتى كيخرج من الشركه؟ في اللحظه اللي كيتباعوا فيها، يعني ديك 1000 درهم ديال ستوك كنزيدها حتى هي كنقولها برودوي ديكسبلوطاسيون. فهنا لي شارج ديكسبلوطاسيون كاينين بزاف، ولكن كيتقسموا لشحال. هنا اشاد مارشانديز عندك كونط بوحدها، اشاد مارشانديز، اشاد ماتيغ بروميير، اشاد امبالاج. وفي ديك الكريتيريتي عندهم كونط واحد اللي هو اشاد ماتيغ كونسومي ياك، وفري دو تيليفون وبريم داسيرونس داخلين في اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. اما بالنسبه لريمينيراسيون بيرسونيل فداخلنا شارج بيرسونيل. فانا دغيا دخلت لي شارج ديكسبلوطاسيون 80000 درهم اللي هي اشاد مارشانديز كيما كتشوفوا. اشاد ماتيغ كونسومي كانوا فيها 3 40000 درهم ديال لا ماتيغ بروميير، 10000 ديال لومبالاج، و 600 ديال فري ديال الكتريسيتي، 12000 درهم ديال لي شارج بيرسونيل ديال فري دو ريمينيراسيون بيرسونيل، و اوتر شارج ديكسترن داخلين فيها جوج اللي قلنا 3500 درهم ديال بريم داسيرونس و 1000 درهم ديال فري التليفون. ياك صافي هنا عندي توتال ديال شارج ديكسبلوطاسيون 170000. هنا غنقصو 50000 هنا موان شي حاجه ياك. ندوزو برودوي فينونسيير. برودوي فينونسيير درنا اوتر برودوي فينونسيير اللي هما لي سكونط اوبسيوني اللي استفدنا منهم، هذاك الخصم اللي استفدنا منه هو ديال 6000 درهم. الخشاش فينونسي كانوا 300 درهم، وزيلتا فينونسي عطاتنا 5700. غنجمعو هادي مع هادي غتعطينا 90800، يعني موان 90800 موان 90800. فهنا غندوزو برودوي نو كورون. برودوي نو كورون هما مالهم؟ برودوي نو كورون مالهم؟ قلنا عندنا لي زاموند ياك. ندخل دغيا باش ما نبقاوش نطولوا الفيديو. لوطر برودوي نو كورون كانوا هما لي دون روسي
كيساوي 7000 درهم. شارج نو كورون كانت هي لاموند فيسكال اللي كانت 400 درهم. غزالتا نو كورون كانت هي 6600 درهم. غنجمعوها مع غزالتا كورون اللي غتعطينا 84,000 ناقص 84,200. ففحتى هاد المثال هذا عطانا بلي غزالتا افون لامبو سالبة، اذا ليطا غتعفينا من الضريبة، غيكون لامبو هنا في هاد الحالة عاوتاني هو زيرو، وغزالتا نيت غتبقى هي اللي هي ناقص 87,200. فنتمنى تبارطاجيو الفيديو، كنتو بغيتو ناكسيليريو حيت قبل ليكزام اكسيليريو كتر نوليو نديرو حلقات في النهار مكاينش المشكل. فنتمنى تكونوا فهمتو. اللي عنده شي استفسار كاين الشين بغا يكومونتي نجاوبوه، ما كاينش كاين فيسبوك تواصل معنا. يلا اللقاء.